سمعانين بالفالق؟ هذا هون صاير فالق في ريف ادلب يا جماعة. هون في هذا المكان هبطت الأرض ما يقارب ال4 أمتار. هبطت الأرض. هذا المكان اللي أنا واقف عليه هو أصلا كان طريق مستوي من هون، من محل ما أنا رايح هيك تجاه الغرب، تجاه هاي المنطقة يعني. تمام؟ هاي الأرض هون كلها هبطت لهون، ما مبين العمق 4 أمتار لأنه مستوى المي العاصي ارتفع. نحن في معنا عالم بالجيولوجيا شرحنا الموضوع. فهون نزلت الأرض 4 أمتار. رح فرجيكم مقارنة ثانية تشوفوا حجم الزلزال كيف هو. هلا شوفوا هذا الشجر، الشجر هذا الصغير كان هو على نفس المستوى مع الشجر الكبير. هي أرض وحدة. إيه. خلينا نشوف هاي الشجرة الكبيرة، هدول الشجرات الصغار المبينين كانوا على نفس المستوى معاها. أيضا نزل بهذاك المكان بشكل أقل، ممكن يكون نزل ما يقارب المترين فقط أو متر ونص أو ما شابه ذلك. لكن في هذا المكان هون نزلت الأرض، هبطت بما يعادل 4 أمتار. هلا هاي محطة ضخ، هاي اللي شايفينها هون متدمرة هي محطة ضخ. تمام؟ نزلت كلها بشكل كامل عن المستوى. هذا الطريق هلا نحن شايفينه، هذا الطريق مبين على مستوى سطح هاي الغرفة تقريبا. تمام؟ ولكن هو أصلا الطريق.